السلام عليكم، مرحبا بكم عند حنان هوبيز. اليوم غادي ندير واحد التقنيه جديده للطوق ديالنا او البوندو بشكل اخر بالسينتا ديال الساتان. غادي نحتاجو سينتا تكون رقيقه ماشي بحال هذه غليظه فيها 2 سنتيم، هذه فيه تقريبا سنتيم واحد. ما كاينش طول محدد لان غنبقاو خدامين بها حتى نساليو وحتى نوصلوا الكميه اللي بغينا، وغادي نقطعوا بالمقص. نحتاجو 2 ديال الالوان من نفس العرض، نحتاجو سينتا عريضه، غنحتاجو البونطو فاش غادي نخدمو الطوق، نحتاجو الساق باش غادي نلصقو او اي نوع ديال الغيره او مسدس الشمع، والمقص باش غادي نقطعو السينتا. نبداو على بركه الله. اول حاجه غادي باش تكون الخدمه ديالنا نظيفه غادي نغطيو البونطو ديالنا، غادي نغلفوه كامل قبل ما نبداو الشكل ديالو. بسم الله.
الطرف الاخر.